السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم وصفه تاع mini cookies تاع المشاريع، تنجموا تبداو به كمشروع ولا ديروه للبزوز. نبداو المقادير على بركة الله. هنا عندنا حبه بيض، نزيدوا عليها سكر ابيض وسكر بني، نطلعوهم غاية حتى يبيض الخليط. من بعد نزيدوا عليهم الزبدة بحرارة الغرفه، تكون زبدة ماشي مارغرين، زبدة ستار ولا انا خدمت بهادي، مهم زبدة ماشي مارغرين. نعاودو نزيدو الملح ونطلعوا ديك الزبدة مع الملح. هنا عندي بيكربونات، نزيد عليها الليمون، شوفوا زيدوه فوقها باش كي يتفاعل، يليقناه يتفاعل كيما راكم تشوفوا. ونعاودو نخلطو غاية، ومن بعد نزيدو المايزينا والفرينه ونخلطو toujours بالخلاط هذيك الفرينة والمايزينا. ومن بعد نزيدو الشوكولا حبيبات، ولا بغيتو تزيدو شوية جوز زيدو، ولا ما بغيتوش اختيار، الجوز تاني يكاسي الحلاوة. بعد نعمرو في la poche، لا عندكم poche تاع كتان هي خير من الاحسن، عمرو فيها. ومن بعد نسقموهم بيدينا، نسقموهم بيدينا كيما راكم تشوفوا، وندخلوهم يطيبوا. حميت الكوشة، من بعد رديتها 170 من الفوق ومن التحت، ونطيبوهم dorés كيما راكم تشوفوا، ماشي بيض وماشي محروقين كاع. ها هما الكوكيز تاوعي بعد ما خرجتهم من الفرن. ان شاء الله تعجبكم الوصفة.